عليكم خواتي، اليوم ندير لكم مملحات بالبطاطا طاجين الزيتون على طريقتي الخاصة. نبداو بالمقادير تاع المملحات تاع البطاطا. عندي جوج حبات بطاطا درت ربيتهم هكذا، نحيتهم كاع الماء اللي عندهم في حبات البطاطا moyennes، جوج حبات بطاطا moyennes. عندي حبه بيض، عندي كاس لاتاي حليب، 150 غرام pâté، هذا pâté. عندي 150 غرام لا شوية هكذا قبصه شوية تاع الزيتون مقطع هكذا، 100 غرام فرينه، بصله صغيرة قليتها شوية زيت الزيتون، الملح والفلفل الكحل، نص paquet خميره، 150 غرام جبن مبشور، انا درت شيدر، 100 fromage portion، واربع مغارف كبار تاع زبدة ذايبه غير مارغرين، انا درت Label. للمرقه عندي المرقه، عندي حبه بصل كبيرة قطعتها هكذا، عندي شوية زيتون خضر غليته في الماء وشوية تاع القارص، عندي viande hachée، شوية معدنوس نديرو للبطاطا ونديرو la viande hachée. دوك نبداو بالمقادير. نديرو نملحو، ما نكتروش خاطر عندنا الفرماج والزيتون، ما نكتروش. نبداو بالبصله، نخلطو نخلطو bien، نزيدو ال pâté، رحيتو ب la râpe، ربيتو شوية زيتون خضر، عندي فروماج هذا نقطعو، هكذا. نزيدو ال fromage râpé، نحركو كلش مع بعض. الملح déjà درتو، c'est pour ça ما قلت لكم ما تكثروش من الملح. عندنا ال pâté وعندنا ال fromage، sinon تجي الكيفية مالحة مليحة للدراري، ولادي يحبوها. دوك نزيدو شوية معدنوس، شوية برك ما تكتروش. عندي 100 غرام تاع فرينه، هذا كاس على تاي تاع حليب، نص paquet تاع خميره، نص كاس تاع خميره، ربع مغارف كبار تاع زبدة. انا درت نزيدو البيضة، بيضة كاملة. نخلطو كلش. هاي كيفاش دايرة، ما تديروهاش جارية بزاف. رايحة نطيبهم في هادو les moules. انا عندي قدام يلصقوا شوية parce que ندير بهم، درت بهم بزاف حوايج. درت لهم شوية زبدة مع شوية فرينه. نجيب المعلقة هكذا. نعمروا القوالب هادو، نلوحوهم في ال four، نوليو نكملوا المرقه مع بعض. درت شوية زبدة مع شوية زيت، زيت النوع زيت السونكو. دوك ندير البصل، نخليه يتقلى شوية. ندير شوية ملح، شوية برك ما تكتروش، شوية فلفل كحل، خليها تقلى. كيفية سهلة، ما فيهاش بزاف مقادير المرقه تاعها، غير البصل والزيتون وال viande hachée. viande hachée هنا درت la viande hachée مع شوية بصل، شوية معدنوس، شوية ملح، شوية فلفل كحل، بيضة، درتهم des boules هكذا. دوك نلوحهم في la sauce حتى يتقلى البصل تاعنا. نزيدو les boulettes تاعنا، نلوحوهم باش نلوحوهم باش ياخدو هذيك البنه تاع la sauce. دوكا قرب يطيبوا. على بالكم بلي la viande hachée ما تشيش بزاف الوقت، راهي قربت طيب. نزيدو لها الزيتون اللي déjà غليتو، نخليوها يطيبوا على غرضهم، نخليوها تتجمر. la sauce ما لازمش تكون بزاف، لازم تتجمر مليح تولي عقده. من بعد نوليو في طبق التقديم. هاي هو الطبق حاضر معنا، ان شاء الله يعجبكم. زينتو بال fromage râpé والمعدنوس من فوق. المرقه لازم تكون réduite هكذا، ماشي بزاف. شهية طيبة. إلى اللقاء في الوصفة القادمة إن شاء الله.